تعالى في الفيديو ده اعرفك الفرق ما بين الكلمتين دول، كلمة بايكوت وسترايك. بايكوت وسترايك. اول كلمة معانا كلمة بايكوت، وكلمة بايكوت تنفع تبقى فعل وتنفع تبقى اسم، بمعنى يقاطع او مقاطعة الزبون للسلع. تمام كده؟ يبقى لما بنقاطع سلعة معينة دي اسمها بايكوت. وبالانجلش معناها withdraw from commercial or social relations with a country, organization or person as a punishment or protest. withdraw from commercial or social relations اللي هو الانقطاع او الابتعاد عن العلاقات التجارية او الاجتماعية مع country، مع دولة، organization منظمة، او person شخص ما كنوع من العقاب او الاحتجاج. والمثال بيقول we boycotted companies that were supporting them. we boycotted companies that were supporting them، يعني لقد قاطعنا كل الشركات التي تدعمهم. يبقى كلمة boycott يقاطع أو المقاطعة نفسها. أما تاني كلمة معانا هي كلمة strike، وكلمة strike ينفع تيجي فعل واسم برضو، بمعنى الإضراب عن العمل أو إن الموظفين بيتوقفوا عن العمل. والمعنى بالانجلش بيساوي refuse to work as a form of organized protest. refuse to work as a form of organized protest، يعني رفض العمل كنوع من الايه، من الاحتجاج. والمثال بيقول the workers are on strike. the workers are on strike، يعني الموظفون في حالة اضراب. يبقى كده كان معانا كلمة boycott وسترايك. بايكوت معناها مقاطعة، وسترايك اضراب عن العمل. تعالوا نحطهم هما الاثنين في جملة واحدة ونقول workers strike against their employers while consumers boycott. workers strike against their employers while consumers boycott، يعني يقوم الموظفون بالإضراب عن العمل بينما يقوم المستهلكون بالمقاطعة. وبكده طبعا يكون الفيديو انتهى، واتمنى يكون عجبك وتعمل لايك وكومنت وشير، لان كل الكلام ده بيدعمنا. واشوفك فيديو جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.